नंबर 555 555 हाफिज कारी सैयद मीरा सोहबान खुदमीरी साहब। हाफिज कारी सैयद मीरा सोहबान खुदमीरी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. وهو على كل شيء رقيب. لا
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا